السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال الترموديناميك على الموقع www.exomarok.com. اليوم غادي نشوفوا غاز غيال. الحصة الفايتة شفنا غاز بارفي، اليوم غادي نشوفوا غاز غيال. الحصة الجاية غندخلوا في الشابيتر الثالثة وهي بروميير برانسيب دي تيرموديناميك. الوغ سي كوا سا غاز غيال؟ كما قلنا في الحصة الفايتة ان غاز بارفي كيتكتب على شكل واحد الايكواسيون ديتا اللي عنده هي بي في ايكال ان ار تي. الوغ ولكن في غاز غيال الا درنا غاز غيال بي في نو با ايكال ان ار تي. غاز غيال عنده معادله ديالو، يعني حيت تسمع غاز غيال حيد عليك ديك بي في ايكال ان ار تي، حيدها عليك ما تعاودش تكتبها. الوغ حيت كتسمعوا ايكواسيون ديتا دو ان غاز غيال حيد عليك بي في ايكال ان ار تي. الوغ كما العاده ايكواسيون ديتا كتكون عباره على واحد الفاريابل ديتا بدلاله 3 فاريابل ديتا اللي قلنا ديما قلناهم في الحصات الاولى في الشابتر الاولى. ثلاثه الفونكسيون ديتا فاريابل ديتا عفوا: تي تمبيراتور، في فوليم، بي وهي لا بريسيون. الوغ ليكواسيون اللي كتكتب اللي كتجمع هاد العلاقه هادي في غاز غيال هي هادي اللي كتشكل على هاد الشكل هذا: بي بلس ان او كاري فوا سي ان كونستونت. على حساب الغاز كتكون كاين واحد الجدول كيعطيك القيم على حساب الغاز، كيعطيهم الا حطوك في اكزام غادي يعطيك القيم ديال و بي ضروري. في او كاري عامل على في موان ان بي حتى بي دان كونستونت او بي كونستونت ايكال ان ار تي. سي بيان. الوغ هاد ليكواسيون هادي كتسمى ايكواسيون ديتا دو فاندر فاز. هاد فاندر فاز عالم عالم سميتو حيت اخترع هاد ليكواسيون هادي، سماها على سميتو فاندر فاز. زي بيان. الوغ حيت كتكون ان ايكال ان مول، المعادله كتكتب على هاد الشكل. سي بيان. كنعوضو ان بواحد كتكتب على هاد الشكل هذا: بي بلس على في او كاري عامل على في موان بي ايكال ان ار تي. وهذه هي باش كنخدموا في الماط بزاف، باش اننا كان في الماط داك ابليكاسيون كنخدموا هاد البارتي هذه بزاف. دابا نشوفوا دابا واحد شويه ان كنخدموا بزاف غير بهذه. حيت في المعطيات كيعطيك المعادله وكيعطيك ان ايكال ان مول. سي بيان. الوغ هاد ليكواسيون هادي كتسمى ايكواسيون ديتا دو ان مول دو غاز ريال. ساهله بزاف. دابا غادي نشوفوا واحد الحاجه مهمه في هاد الغاز ريال. الوغ كوردوني دو بوين كريتيك بوين كريتيك. هاد البوين كريتيك كتكون من 3 فاريابل: بي كان هو بي سي، في سي و تي سي. سي بيان. هاد 3 بوين سيريتيك هما اللي بقى نعتمدوا عليهم بزاف في هاد الغاز غيال، نبقى نحسبوهم وكذا. غادي نشوفوا دابا نيت كيفاش اننا نحسبوهم، كيفاش نلقاهم. كما كنشوفوا عندنا الدياغرام هنايا ديال بي و في. هادو هاد الدياغرام هذا حيت كتكون تي كونستونت ايزوتيرم. الا بقيتو عاقلين ايزوتيرم في غاز بارفيك حنا كنكتبوا ايزوتيرم بحال هكا. الا بقيت بي في ايزوتيرم كيتكتب على الشكل تي كونستونت، كيكون على هذا الشكل، فهمتي. ولكن غاز غير كما كنلاحظوا ما كيكونش على هذا الشكل، كيكون شويه معوج، فر فر فر. هذه قربات ليها حيت كتكون تي سي انفيريور ا تي، يعني تي سوبيريور ا تي سي. وحيت كانت تي ايكال تي سي سي كتكتب على هذا الشكل، وإلا كانت تي سي اي سوبيريور على تي كتكون على هذا الشكل هذا. هذا هو الدياغرام اللي عندنا بالنسبه لبي و في. الوغ هاد البوين هادي في سي عندنا هنا و بي سي و تي سي هما كيتسموا بوين كريتيك. سي بيان. نكملو الشرح ديالنا. بي سي في سي تي سي سي بوين ابل بوين كريتيك دون كوردوني بي سي. شي راه قلناه. نضرب ليكواسيون ديتا فوغيا سويفون، يعني انه كيتكتبوا على هاد على شكل هاد المعادله هادي. هادو خاصهم يتحفظوا، يعني ان ديريفي بارسيال ديال بي على في ايكال زيرو تي كونستونت تي عندما كتساوي تي سي. تي سي وهي كريتيك بوين كريتيك تي سي. وعندنا السكوند ديال ديريفي بارسيال ديال بي على في حتى هو ايكال زيرو. سي بيان. هاد البارتي هادي خاصكم تحفظوا، هادي خاصك تحفظها مزيان، عقل عليها مزيان.
D'abord, غادي نجبدو بي و في و سي لو بوان دو كريتيك بي سي في سي بوان دو كريتيك نقراو التمرين سوا ان مول دو ان غاز réel لو ايكواسيون دو فان دير فالز سي écrire باغ هكا راه باينه ان حيدنا لان قال لك هنا ان مول دو غاز réel يعني ان مول يعني ان ايكال ان يعني صافي وعطاتنا المعادله بهذا الشكل هذا دابا كيفاش نجبدو بي و في و سي هاد الفاريابل ديتا ديال هاد بوين كريتيك. الوغ كما كنلاحظوا اننا عندنا هاد الايكواسيون هادي خاصنا نجبدو بي و في و تي. كي نديرو نجبدو عندنا واحد الحاجه واحد العلاقه في دوك بوين دو كريتيك ان لا ديريفي بارسيال دو بي على دي دو تي ولا دي دو في وي دي دو في و تي كونستانت تي ايغال تي كريتيك ايغال زيرو ولا ديريفي حتى هو بارسيال دو سكوند ديال في اون كاري ايغال زيرو حتى هو في تي ايغال تي سي بيان. الوغ نكملو الكود ديالنا. الوغ كي غنديرو نجبدو هاد لو بوين كريتيك كي غنديرو غادي نجبدو بي بوحدها بي ونجبدو داكشي الاخر نديوه ليه سي بيان وغادي نلقاو بوين كريتيك. الوغ on a on a on a que P égale P إلا جبنا الجهة الأخرى غنضربو هادي في هادي ياك وهادي في هادي ونعملو عاوتاني وهادي في هادي وهادي في هادي نقسمو على هادي عاد تعطينا ار فوا تي. هادي راه ساهلة بزاف بلا ما فوا بي موان ا في او كاري سي بيان يعني تعطينا هاد القيمة. الوغ اش نديرو غادي نشتقو هادي في في نشتقوها في في ونشوفو شوف شحال تعطينا لو ديريفي بارسيال دو بي على في سي بيان حتى تي ايكال تي سي سي ايكال. الا اشتقينا هاد بي هادي في راه بي هنايا كتشوف بي ها هي يعني غنشتقوها على في غنشتقو في يعني اشتقاق واحد على في هي موان ان في او كاري سي بيان وهادي في اس 3 يعني عندنا في او كاري هنا في اس 3 يعني تعطينا الشكل هادي وهنا لان الكسر غادي يكون او كاري كلشي او كاري يعني تعطينا موان ار فوا تي هذا كونستونت ما كيتحركش مقسومة على في موان بي الكل او كاري سي بيان بلس جوج ا على في اس 3 سي بيان. علاش بلس هنا لان الشق غادي تعطينا الشق ديال هذا زيرو زيرو موان لان داله على داله كتعطينا يو كما نديروها هنايا عندنا الداله يو اكس و في اكس شحال كيساوي الشق ديال هذا كيساوي يو اكس فوا في اكس موان يو اكس فوا في اكس. الوغ الشق ديال في اكس هنا الشق ديال يو اكس وكنقسموها على في اكس او كاري هادشي اللي درنا. علاش هنا عطاتنا او كاري هنا ضربناها في او كاري وهنا اس 3. الوغ نكملو الكور ديالنا. عندنا هنا الشق ديال هذا ايكال هذا ولكن في اللحظة يعني ايكال زيرو كما قلنا هنايا بوغ في هنا بوغ هنا بوغ لان لو فاريابل اللي عندنا هنا هو في اما هاد تي راه كونستونت وهادي فونكسيون يعني في هو الفاريابل يعني في ايكال في سي بيان. الوغ درنا الاشتقاق ديال هذا عطانا صفر ياك بعدا سي بيان نخليو هاد المعادلة ابار نجبدو عاوتاني الاشتقاق الثاني او كاري تي سو شحال تعطينا الاشتقاق الثاني ديال هادي نخدمها ديريكت تعطينا موان جوج ار حيت انا خدمتها بعدا ار تي على في موان بي اس 3 واش اخر نشوفو هي موان 6 ا على في اس 4. عندنا الديريفي راه ساهل راه درنا البارتي ديال الديريفي بارسيال داكشي راه ساهل بلا ما نعاودوه. الوغ عندنا هذا ايكال زيرو كما العادة بوغ في ايكال في ديال كريتيك علاش كتساوي صفر سي بيان. الوغ من هاد جوج معادلات
من هاد دو معادلات دو ايكواسيون نكتبوها هنايا. نكتبوها هكا ابارتي دو équation des équations نسميو هادي 1 وهادي 2 équation 1 et 2 on a trouve VC هتساوي لنا 3 P et TC هتساوي لنا 8 A جوج 7 B PR et اش بقى لنا PC égal A على جوج 7 بي او كاري. الوغ شوف من هاد جوج معادلات استنتج ليه في سي و تي سي و بي سي. شوف دير بوز الفيديو وجبدهم، الا جبدتيهم عرف راسك راه ماتيماتيك، راك واعر في الماط. الا ما جبدتيهمش عرف راسك راك والو زيرو. يلا ضرب معاهم وجبدهم، وحنا غنجبدوهم دابا نديرو بارتي الاخرى ونجبدو هادي وهادي باستعمال هادو. قيدو هادو باستعمال جوج معادلات نجبدو في سي و تي سي و بي سي. سير نجبدوهم دابا ونشوفو كيفاش نجبدوهم. يلا دير بوز وجبدوهم نتا. يلا دير بوز وجبدوهم، ماشي تسناني نخدمهم. الا جبتيهم عرف راسك راك واعر. حتى هنا عذبوني باش جبدتهم في الاول. سي بيان هما راه ساهلين، خاصك غير واحد القالب اللي كدير وكتجبدهم. الوغ دابا نجبدوهم. ليكواسيون اللي عندنا هما موان ار و تي. نديرو هنا ايكواسيون 1 نكتبوها في القنت هنا باش وهنا ايكواسيون 2. هادو هما اللي استنتجنا بالديريفي، يعني موان ار ان لا في سي موان بي كل او كاري. ياك هادشي اللي لقينا بلوس جوج ا على في سي أس إيكال زيرو. سي بيان. إيكواسيون أخرى إيكواسيون 2 شحال لقينا فيها؟ حتى هي موالنا لقينا فيها جوج ار تي مقسومة على في سي موان بي كل أس 3 موان 6 ا على في أس 4 إيكال زيرو. الوغ من هاد جوج معادلات قلنا لنا نجبدو كريتيك، لو بوان كريتيك بي و في و تي. سي بيان. الوغ عطيني هاد المعادله الاولى نكتبوها هنايا ونعاودو نشوفو. ايكواسيون الاولى اش نديرو؟ غنجيبو هادي نجيبوها الجهه الاخرى. شحال تعطينا؟ تعطينا موان. نديرو ايكواسيون 1 يعني عندنا ليكواسيون الاولى يعني موان ار تي. هادشي التطبيق هذا اللي خاصك غير تركز وصافي او كاري ايكال موان جوج ا على في سي او كاري. الوغ هاد الموان غادي نحيدوه لان نضربو في الموان هنا وفي الموان هنا متفقين معايا. الوغ اشنو تعطينا؟ واحد العلاقه بعدا ا على بي ايكال سي على زد بحال هكا زد نقولو حنا زد. الوغ هاد المعادله كتعطينا ا في زد ايكال سي في ياك متفقين معايا. هادشي اللي غادي نديرو بالنسبه لهاد المعادله هادي. يعني اش تعطينا؟ غتعطينا ار تي في في سي أس 3 هنا أس 3 سي بيان لأن هنا في أس 3 إيكال هادي في هادي كتساوي هادي في هادي جوج أ عامل في سي موان بي كل أس أو كاري سي بيان. نفس العملية نديروها للأخرى. الأخرى شنو عندنا جوج ار تي على في سي موان بي كل أس 3 إيكال 6 أ على في أس 4. نفس هادي في هادي في هادي شحال تعطينا؟ جوج ار تي في أس 4 إيكال 6 أ في سي موان بي كل أس 4. سي بيان. اشنو كنلاحظو في هاد جوج معادلات هادو؟ الوغ هادي 6 أ
عامل على في سي موان بي أس 3 نقدروا نردوها هنايا، نقدروا نردوها كتساوي هادي. علاش؟ إلا ضربنا هنا في 3 ياك، ضربنا في 3 عامل على في سي موان أ، نضربو هنا في 3 عامل على في سي موان أ وتعطينا كونديسيون متعادلة، فهمتي؟ يعني غادي نضربو هنا ونضربو هنايا، يعني المعادلة تتولي إلا ضربنا باش تعطينا بحال بحال، يعني تعطينا ار تي في اس 3 غنضربوها في 3 احنا زدنا 3 كتبوها بالحمر باش تفهموا شنو كنديرو. غنضربو هاد المعادلة هنا ب3 عامل على في سي موان بي الكل او كاري. سي بيان. شحال تساوي لنا؟ إلا ضربنا هنا في 3 عامل خاصنا نضربوه حتى هنا، داك الكونديسيون اللي ضربنا هنا نضربوه في الجهة الأخرى. إلا ضربنا 3 هنا، 3 في 2 شحال هي؟ 6 أ عامل على في سي موان بي او كاري غنضربوها هنايا، يعني هنا راه عادية، يعني غادي نضربوها يعني أس 3. سي بيان. يعني أن هادي ولات كتساوي هادي، شتيها؟ هادي كتساوي هادي، يعني هادي كتساوي هادي كتساوي هادي، نعوضو هادي بهادي. سي بيان. ألوغ إيكال جوج ار تي على في أس 4. متفقين معايا؟ جي أس 4 ها هي. سي بيان. ألوغ اشنو غنديرو؟ غنديرو دابا عندنا هادي وهادي. سي بيان. انا نمحيوها باش يبان داكشي مزيان، باش يبان شنو خاصنا نديرو. نكتبوها هنا جوج ار تي في اس 4. سي بيان. دابا مزيان. الوغ اشنو غنديرو؟ غنقسمو هنا في سي هي كان هذاك، غنقسمو على في سي اس 3، نقسموها هنا ونقسموها هنايا في اس 3 وهنا في اس 3 وهنا في اس 3. سي بيان. الوغ الا قسمنا هنا في اس 3 تمشي هادي مع هادي، غتمشي هادي مع الاس تبقى في اس هنايا، يعني المعادله تبقى على شكل ار تي على 3 في سي موان بي ايكال جوج ايكال جوج ار تي في سي. سي بيان. الوغ دابا غادي نحلو هادو ونشوفو شنو تعطينا. يعني هادي نحلوها غتعطينا ار تي 3 في سي موان ار تي 3 بي إيكال جوج ار تي في سي بيان. الوغ ولاش نديرو؟ ولا بلا ما نحلوها اش نديرو؟ نختزلو هنا بار تي، هنا بار تي، ار تي هنا، ونختزلو بار تي هنا، في ار تي و ار تي، يعني غادي تبقى لنا 3 في سي غنحلو هادي موان 3 بي إيكال جوج في سي. الوغ هاد 3 في سي غنجيبوها لهنايا، نشوفو هادي نجيبوها لهنا وهادي نجيبوها لهنا، يعني 3 في سي ها هي، هادي نجيبوها لهنا ناقص جوج في سي إيكال هاد موان 3 دي نجيبوها للجهة الأخرى، يعني بلوس 3 في. الوغ كما كنحصلو حنا لقيناها ساهلة شي، حنا لقينا أن في سي كتساوي 3 دي. صافي. حنا في اس نكتبوها هنايا في سي إيكال 3 دي. حنا لقينا في سي. دابا إلا بغينا نلقاو تي سي. تي سي اش غنحتاجو أي معادلة، هادي ولا هادي، نختارو أي وحدة بغينا ونخدمو عليها. ألوغ نخدمو حنا على هاد الأولى، هادي نخدمو على هادي هنايا. ألوغ إلا عوضنا بالقيم ديالهم، يعني أن عندنا ار تي، هاد تي اس اللي بغينا نقلبو عليها، في سي غنعوضوها بالقيمة ديالها هي 3 دي، 3 بي موان بي او كاري إيكال جوج أ 3 بي الكل أس 2، ياك أس 3، لأن عندنا في اس عوضناها بالقيمة ديالها اللي لقينا في الأول. ألوغ شحال غنلقاو؟ غنلقاو ار تي سي عامل على 3 دي ناقص يعني جوج دي، جوج بي عفوا، جوج بي أس 2 يعني 4 بي أو كاري. سي بيان. إيكال جوج أ
عاملة هنايا جوج أ على 3 أس 3 هي 27 و بي أس 3. سي بيان. ألوغ حنا بغينا نجبدو تي، يعني نجيبو هادي لهنا وهادي لهنا ونجبدو تي، يعني تي سي شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا جوج أ، هادي نجيبوها لهنا، جوج أ فوا 4 بي أو كاري عامل على هادي في هادي جوج 27 بي أو كاري في ار تي، في ار تي ار في ار غنجبدو ار بغينا حنا تي سي. سي بيان. الوغ غنختزلو اش باش نختزلو بي او كاري. سي بيان. يعني غتبقى لنا 4 في جوج شحال 8 ا على 27 ار نشوف هنا أس 3. هنا أس 3 صاحبي، نسينا هنا أس 3 عفوا، لأن هنا أس 3 هنا 27 أس 3. الوغ هنا أس 3 يعني تبقى بي، هنا راه أس 3 يعني تبقى بي لتحت هنا. سي بيان. ها حنا لقينا تي سي، يعني تي سي إيكال 8 أ على 27 ار بي. سي بيان. دابا ديغنيير آخر وحدة آخر وحدة آخر وحدة حتى هي نجبدوها بي سي. بي سي نحتاجو ديك المعادلة الأولى كاع. الوغ عندنا بي سي شحال كتساوي لنا؟ عندنا بي، لقينا بي أنها كتساوي، حيت درنا إيكواسيون ديال فان ديغ فواز اش لقينا أن بي إيكال ار في تي على في موان بي موان أ على في أو كاري. سي بيان. الوغ باش نجبدو بي نعوضو تي سي هنايا، كنسى هاد السي هادي بزاف، نديرو هنا سي. الوغ غنعوضو في سي بالقيمة ديالها و تي سي بالقيمة ديالها باش نلقاو بي سي نعوضو ونشوفو شحال غتعطينا. إيكال عندنا ار فوا تي سي عندنا هي 8 أ على 27 ار بي. سي بيان. مقسومة على في سي موان بي، نديرو إيكال هنا مقسومة على في سي موان بي. في سي عندها 3 دي موان دي. الوغ 3 دي موان دي إيكال جوج 3 بي موان بي إيكال جوج بي. الوغ ار غنختزلوها هنايا ار موان أ على 3 بي كل أو كاري. سي بيان. الوغ إيكال هنايا غادي نلقاو أنها كتساوي 8 أ على جوج 7 على جوج بي. متفقين معايا؟ إيكال موان أ على 9 بي أو كاري إيكال شحال؟ هنا العلاقة ديال أ على بي على سي شحال كتساوي؟ كتساوي أ على بي في سي. هادشي اللي غادي نديرو نشوفو شحال تعطينا. سي بيان. يعني 8 أ على 27، هنا راه بي نسينا هنايا بي، 27 بي فوا جوج بي. كاينة ولا مكايناش؟ موان أ على 9 بي أو كاري. الوغ عندنا هنا جوج، يعني تعطينا 8 شحال كتعطيك؟ 8 راه هي 4 في جوج ياك، يعني غنختزلو جوج هنا، هاد الجوج هنا وهاد الجوج، يعني تمشي جوج هنا وتمشي جوج هنا، يعني غتبقى 4 أ على 27 بي في بي شحال؟ بي أو كاري موان أ على 9 بي أو كاري إيكال. غنوحدو المقام 27. اش هاد هادي؟ لا 27 هادي بنكتب. سي بيان. يلاه نوحدو المقام هنا، يعني 27 بي أو كاري يعني 4 أ موان، هنا فاش ضربنا باش عطاتنا 27 3 ياك، يعني غنضربو في 3، يعني شحال كتساوي لنا أ عامل على جوج 7
بي او كاري. سي بون. الوغ لقينا بي سي كتساوي لنا ا على 27 بي او كاري. سي بيان. ها حنا سالينا الكور ديالنا، سي فاسيل، غير انه حساب. الوغ الكور الجاي ان شاء الله غادي ندخلو في الثيرموديناميك مزيان، غنشوفو لو بروميير برانسيپ دو ثيرموديناميك. هذا غادي يكون شويه ممل فيه غير الحساب د الماتوك هذا. الوغ ركزوا على هاد البارتي هادي لان كتحط بزاف في هذاك في التمارين. نتلاقاو ان شاء الله في الكور الجاي. بالنسبه للتيديات صيفطوهم لنا باش اننا نصحوهم، اناليز الجبر اناليز ميكانيك دو بوين، تيرموديناميك، اتوميستيك، اي حاجه صيفطوها لنا غادي نديرو فيديوهات فيها ونصحوهم. سي كل مدينه، وغنحطهم في الباج فيسبوك لان الطالب كيبغي التمارين اللي كيشبهوا التيديات ديالو. داكشي علاش غنجمعوا صيفطوا لنا ما تكونوش بخلاء، صيفطوا لنا التيديات باش نحطوهم في الباج فيسبوك باش انه اللي جا يلقى تيديات منوعين، فهمتي؟ ما تكونش اناني وصيفط، فهمتي؟ وحنا غادي نصحوا اغلب التيديات ان شاء الله. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتلاقاو في الكور في الشابتر الثالثه، بروميير برانسيپ دي تورمو ديناميك. نتمنى لكم دراسه موفقه ان شاء الله.